Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Bilal Mustafa. Inch'Allah, اليوم غادي نشوفوا واحد l'exercice sur la trigonométrie. Niveau première année bac, sciences maths et sciences expérimentales bien sûr. Et voilà donc dans cet exercice. Donc je vous donne 10 techniques pour résoudre des inéquations comme ça. Et un petit qu'on a des par exemple sinus ديال واحد l'expression inférieure ou la supérieure واحد العدد. Ou bien cosinus. Déjà je faisais une équation faire le cosinus. La dernière vidéo est déjà lancée sur la chaîne, là qui déjà fait playlist de trigonométrie. Voilà donc غادي نشوفوا كيفاش نخدموا بحال هذا لو تيب ديال لي زيكزيرسيس مي حتى بالنسبه للطونجونت ملي تكون الطونجونت ديال الاكسبرسيون وتتكون من داخل الاكسبرسيون دونك تقريبا سي لا ميم ميثود داكوغ دونك غادي نشوف واحد لا تكنيك ونعقلوا عليها بلو سامبل كاين بزاف ديال لي تكنيك غير هو تتبقى هذه اللي غادي ندير لكم دابا هي لي تري براتيك و على بورتي دو تو الموند يعني حتى اللي عنده نيفو شويه ناقص يمكن ليه يستوعب هاد الطريقه ويخدمها عادي داكوغ تري بيان مي خاصكم الله يرضي عليكم واحد بتيت كونسونطراسيون اي بيان سور خاصكم تكونوا ديجا شفتوا تريغونومتري ديال ترونكوما راه اللي ما شافش تريغونومتري ديال ترونكوما يبقى عنده مشكل هنا واخا يتبع معايا ما غاديش يفهم مزيان دونك جو فو كونساي شيرز élèves اللي مازال ما شافش لي فيديو ديال ترونكوما يمشي يدير ليهم واحد الريفيزيون يتفرج فيهم كاملين غادي يفهم بعدا كيفاش يتحلوا لي زيكواسيون لي زينيكواسيون اللي شفتو في الترون كومان يا ابخي ملي تفرج في هاد لا فيديو يجيك تري سامبل غادي تفهم كلشي مزيان دونك انا شنو غادي ندير هنايا غنبداو بالانيكواسيون الاولى داكوغ اون sinus de x plus p sur 3 inférieur racine 3 sur 2 bon دي لينيكواسيون اللي غادي نبدا بها دونك هنايا يمكن ليا او ديبار نمشي ناخذ هاد ليكسبرسيون كامله ندير واحد شونجمون دو فاريابل دونك نجي نكتب اون بوز غران اكس كتساوي هاد ليكسبرسيون كامله دونك الا عوضت هادي بغران اكس غتولي عندي سينيس ديال غران اكس صغار من راسين 3 سور 2 راه نقدر ندير هنا غران اكس او بيان نقدر ندير شي حرف تي مثلا وتولي عندي سينيس تي صغار من راسين 3 سور 2 وتولي عندها ان ايكواسيون بحال داكشي اللي شفنا العام اللي فات دونك هاد الشونجمون دو فاريابل تتخليني هاد لينيكواسيون تولي عندي بحال لي زينيكواسيون اللي شفنا العام اللي فات دونك سينيس ديال هادي دونك جيت درت جو بوز غران اكس كتساوي اكس بلس بي سور 3 انا هاد لينيكواسيون بغيت ندير لها الريزوليسيون في هاد لانترفال بويسكو دابا يولي عندي واحد الفاريابل اخر جديد واحد لانكوني واحد اخر جديد كنمشي نشوف هاد الفاريابل الجديد الانترفال اللي غادي يكون تينتمي ليه دونك ضروري ملي نجي نكتب اون بوز غران اكس ولا تي ايغال هاديك ليكسبرسيون اللي انت غادي درتي بها شونجمون دو فاريابل شنو تمشي دير كتمشي تشوف هاد غران اكس فين بلاصه كينتمي دونك شنو غادي نجي ندير هنايا حنا اكس ملي تنقول ريزود هاد لينيكواسيون في هاد لانترفال سا فو دير هاد بتي اكس راه ابارتير هاد لانترفال دونك شنو نجي ندير x appartient à l'intervalle, ça veut dire x محصور بين 0 و 2b ونمشي نقلب على l'encadrement ديال غران x إلا كان x محصور بين 0 و 2b وانا باغي l'encadrement ديال غران x il suffit انا ندير l'encadrement ديال هادشي دونك x plus p sur 3 دونك غنزيد هنا p sur 3 هنا p sur 3 وهنا p sur 3 واش يولي عندي غتولي عندي هنايا 0 لا زدنا p sur 3 راه تكون غير p sur 3 هنا تولي x plus p sur 3 وهنا تولي عندي 2p plus p sur 3 مزيان سي ايكيفالون هنا تولي عندي p sur 3 هاد ليكسبرسيون كامله شناهي راه هي غران اكس وهنا اللي درت واحد المقام تولي عندي هنا 6p sur 3 مع p دونك تولي 7p sur 3 دونك دابا شنو غادي نستنتج شوف معايا الله يرضي عليك وهذا اللي تري امبورطون الا كانت بتي اكس ابارتيان لهاد لانترفال 0 2p alors grand x ça تكون في هاد l'intervalle اللي هو p sur 3 7p donc grand x ça تكون compris entre p sur 3 et 7p sur 3 هنا غادي انكادري هادي دونك دابا شنو تندير شنو درت في الاول الله يرضيكم شديت هادي درت لها واحد شونجمون دو فاريابل شديت هادي كامله عوضتها كتساوي grand x
من بعد عندي اكس كينتمي لانترفال اللي انا باغي ندير فيه الريزوليسيون. مشيت قلبت على لونكادرمون ديال غران اكس لقيتها هي هادي، ان غران اكس اللي كومبري انتر بي سور 3 و 7 بي سور 3. من بعد شنو غادي ندير؟ دونك on a sinus ديال x plus p sur 3 inférieur strictement à racine 3 sur 2 ça équivalent. هنا غادي نمشي نعوض هادي بغران اكس، شتولي عندي سينوس ديال غران اكس صار ماذا من راسين 3 sur 2. اي بيان سور هاد غران اكس هاد فاريابل جديد نقدر نزيد نكتب هنا اي غران اكس راه محصور بين بي سور 3 و 7 بي سور 3. ça veut dire غران اكس راه ابارتيان à l'intervalle بي سور 3 7 بي سور 3. او نقدر هادشي اللي كتبت هنا نجي نكتب غير اكس كومبري اونتر بي سور 3 نكتب هادي نكتبها هنا. دونك سي لا ميم شوز، سوا كتبتي هادي ولا كتبتيها كوم ساس راه بحال بحال. مزيان. دابا شنو غادي ندير انا باش نلقى السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون؟ يسوفي نلقى السوليسيون ديال هادي، ولكن ملي نلقى السوليسيون ديال هادي راه نلقى غير لي فالور ديال غران اكس. حنا خصنا لي فالور ديال بتي اكس. مزيان. دابا خصني نمشي نحل هاد لينيكواسيون هادي. هاد لينيكواسيون كنعرفو نخرجوها، شفنا هادشي العام اللي فات. داكوغ. دونك باش نخرج هاد لينيكواسيون اول حاجه كندير كنمشي نرجعها ايكواسيون اون ريزو سينوس غران اكس كتساوي راسين 3 سور 2. ملي كنبغي نخرج هاد لينيكواسيون غنجي نكتب سينوس ديال غران اكس ايكال راسين 3 سور 2 سي ايكيفالون. هنايا ملي تكون عندنا سينوس كنحاول هادي نكتبها سو فورم سينوس. دونك غتولي عندي سينوس غران اكس كتساوي هادي سينوس دو كوا؟ سي سينوس دو بي سور 3. سي بيان ايكيفالون. ملي تكون عندي هنا سينوس وهنا سينوس عندنا قاعده على هاد ليكواسيون. سينوس ديال غران اكس كتساوي سينوس بي سور 3 صافي ديال ان اكس تساوي بي سور 3 بلس دو كا بي، او بيان اكس تساوي بي موان بي سور 3 بلس دو كا بي. هادي قاعده خصنا نكونوا حافظينها، شفتوها في الترون كومان في البارتي 2. دونك غران اكس تساوي بي سور 3 بلس دو كا بي، و غران اكس شنو تساوي؟ تساوي بي ناقص هاد بي سور 3. بي ناقص بي سور 3. انا باش ما نضيعش الوقت نكتبها هنا وندير بلس دو كا بي غادي نعطي ديريكتومون الريزولتا ديالها. شحال بي ناقص بي سور 3؟ راه هي 2 بي سور 3 بلس دو كا بي. داكوغ. نتوما راه بامكانكم تجي تكتبوا هادي هنايا ومن بعد ديرتو واحد المقام. الا وحدتو المقام هادي راه تخرج لك هي 2 بي سور 3. دونك هما لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون، ولكن هاد لي سوليسيون سولمون دون ار. حنا بغينا لي سوليسيون في هاد لانترفال هذا، لانه بيسكو باغي نحل هاد لينيكواسيون. دونك هاد لينيكواسيون مشيت خصني نحل هاد ليكواسيون، وهاد ليكواسيون خصني نحلها. انا كان لي نكتب كوم سا اون ريزو سينوس ديال غران اكس كتساوي راسين 3 سور 2 في هاد لانترفال، لانه خصني نخدم غير في لانترفال فين كاين هاد غران اكس اللي هو بي سور 3 7 بي سور 3. داكوغ. دونك تنحاول نديطايي باش هذاك الشيء يكون بلو كلير. تري بيان. اذا هاد لي سوليسيون اللي لقيت راهم غير في ار. دونك انا باش نلقى دي سوليسيون كاين في هاد لانترفال كنمشي نونكادري شاك سوليسيون. داكوغ. و اكزاكتومون تنحاول انكادري كا باش نلقى لي سوليسيون اللي كاينين سولمون في هاد لانترفال. كنبدا بهاد لو تيب ديال هاد لي سوليسيون. دونك غنجي نكتب هنايا ندير ايطوال لو بوين غران اكس كتساوي بي سور 3 بلس 2 كا بي. هنا شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم باش نجاوب على هادي او نلقى لي سوليسيون اللي كاين في هاد لانترفال؟ نمشي اونكادري هادي. حنا غران اكس حنا راه خدامين في هاد لانترفال، بمعنى غادي ناخد هاد لي سوليسيون نديرها اونتر بي سور 3 اي 7 بي سور 3. دونك هاهي بي سور 3 بلس 2 كا بي اللي هي هادي، اي لي كومبري اونتر بي سور 3 اي 7 بي سور 3 هي بي سور 3 اي 7 بي سور 3. مزيان. من بعد نحاول اونكادري هاد كا هادي اللي هي ابارتيان زد. باش اونكادري كا اول حاجه نتخلص من هاد بي، وهذا ديجا شفناه في لي فيديو بريسيدونت. باش نتخلص من بي نضرب في 1 سور بي هنا وهنا وهنا وهنا. دونك شتولي عندي هنا بقى لي غير 1 سور 3 لانه تختزل. الا ضربت هادي في 1 سور بي تمشي مع بي تبقى 1 سور 3. دو ميم فاصون هنا تبقى 1 سور 3. دو ميم فاصون هنا تبقى 2 كا. نفس الشيء هنا تختزل بي تبقى ليا 7 سور 3.
دونك بحال كنشدو هاد بي اللي عندي هنا وهنا وهنا بحال كنعوضوها ب 1. مزيان. باش تبقى ليا غير كا هنايا نتخلص من 1 هاد 1 سور 3 نقص 1 سور 3 من هنا ومن هنا ومن هنا دونك شتولي لي عندي 2 كا. هنا الا نقصت 1 سور 3 ما يبقى عندي والو. وهنا 1 سور 3 نجي نكتب موان 1 سور 3. هنا 7 سور 3 موان 1 سور 3 شتولي عندي 2 كا محصوره بين 0. وهنا 6 سور 3 هي 2. من بعد باش تبقى ليا غير كا نضرب في 1 سور 2 ولا نقسم على 2. غتبقى ليا هنا كا نقسم على 2 غتكون احسن. هنا تبقى ليا 0. هنا الا قسمنا على 2 تختزل مع 2. هنا الا قسمنا على تبقى ليا 1. دونك بويسكو ك appartient زد نقدر نكتبها بويسكو ك appartient زد alors quoi alors ك شنو لي فالور اللي ممكن تساوي. يمكن ك تاخذ لا فالور 0 يمكن تاخذ 1 لانه هنا عندنا ايكال. داكوغ. دونك باش نقول ك يمكن تساوي 0 ولا 1 نقدر نكتبها كوم سا. صافي ك appartient l'ensemble 0 1. ça veut dire ان ك يمكن تساوي 0 او بيان ك يمكن تساوي 1. نقدروا نكتبوها باختصار بهذا الشكل هذا. او بيان تقدر تكتب الوغ ك ايكال 0 او ك ايكال 1 اللي يعجبك. انا غير كتبتها باختصار بهذا الشكل هذا. سي بون. من بعد شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم. الا كانت ك ايكال 0 ك ايكال 0 غادي نمشي نقلب على لي سوليسيون. كنرجع لهادي نعوض ك بزيرو باش نلقى لي سوليسيون اللي كاين في هاد لانترفال. الا كانت ك كتساوي 0 هاد لو تاع ما يساوي 0 غتبقى لي غير بي سور 3. دونك بروميير سوليسيون نقدر نسموها اكس 1 غتساوي بي سور 3. الا كان ك كيساوي 1 غتولي عندنا دوزيام سوليسيون. كنمشي لهاد كنعوضها بواحد شتولي عندي بي سور 3 بلس 2 بي. هاهي بي سور 3 بلس 2 بي اللي هي اكزاكتومون après réduction au même dénominateur il a درنا توحيد المقام تولي هي 7 بي sur 3. كاين لكم تاكدوا وحدوا المقام تلقاو 7 بي sur 3. داكوغ. مزيان. دونك ابخي شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم. كنرجع نمشي لهاد لي سوليسيون هادي غران اكس. دابا لقينا لي سوليسيون اللي كاينين في هاد لانترفال خرجناهم من هاد ليكسبرسيون. دابا نشوفو لي سوليسيون اللي نقدروا نخرجوا من هاد ليكسبرسيون. عندي غران اكس تساوي 2 بي سور 3 بلس 2 كا بي دو ميم فاصون. يعني هذاك الشيء اللي درناه هنايا حتى وصلنا للنتيجه غنديرو هنايا نمشي غادي نونكادريها بين بي سور 3 و 7 بي سور 3. المهم على فان غادي نلقى غير سوليسيون وحده. يعني ملي نبغي نونكادري كا غادي نلقى عندها فالور وحده اللي هي 0. ملي غادي نجي نعوض ك هنا بزيرو اش غيولي عندي. او ملي نبغي نعوض ك هنا بزيرو تولي عندي هاد لو تاع بزيرو تبقى لي غير 2. دونك غنلقاو غير سوليسيون وحده نسميها اكس 3 اللي غادي تكون هي 2 بي سور 3. دونك كيف قلت تعاودو ميم ديمارش هنايا باش ما نضيعش الوقت ديروا لهادي غتلقاو على فان تلقاو سوليسيون وحده. تري بيان. ملي تنوصل لهاد المرحله دابا راه لقيت لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون في هاد لانترفال. اما 3 سوليسيون. سوليسيون الاولى بي سور 3 سوليسيون الثانيه 7 بي سور 3 سوليسيون الثالثه 2 بي سور 3. هادو هما اللي كاينين في هاد لانترفال هذا. من بعد شنو تندير تحت من هادشي كنمشي نرسم واحد سيركل تريغونومتريك هنا في هاد البلاصه. انا رسمها في ورقه اخرى نكمل في ورقه اخرى. كنرسمو واحد لو سيركل تريغونومتريك. تري بيان. هاد لو سيركل تريغونومتريك من بين الحويجات اللي خصنا نعرفو الله يرضي عليكم. بيسكو عندي هنا السينوس فين تتكون لازم السينوس تتكون في هاد لاكس هذا والكوسينوس تتكون في هاد لاكس. داكوغ. مزيان. بالنسبه للسينوس كاين عندنا شي ارقام خصهم يكونوا هنا معروفين. هنايا تيكونوا في هاد لاكس هذا اللي كنسموه لاكس ديزوردوني اللي هو خاص بالسينوس. خاصك تعرف 1 فين كاينه تعرف موان 1 فين كاينه وتعرف 1 سور 2 فين كاينه وغاسين 3 سور 2 فين كاينه وموان 1 سور 2 فين كاينه وموان غاسين 3 سور 2 فين كاين وحتى غاسين 2 سور 2 وموان غاسين 2 سور 2. هادو كامل هاد الارقام خصهم تعرفهم فين كاين. هنا خاص اكزاكتومون تعرف فين بلاصه كاين. نبداو ب 1 و موان 1 تيكون في هاد البلاصه و موان 1 تيكون هنايا. 1 سور 2 فين تتكون هي و موان 1 سور 2. 1 سور 2 تتكون هنا في الوسط. داكوغ. هنا كاينه 1 سور 2 يعني في الميليو ديال هاد السيغمون هادي من هنا حتى هنا الميليو هو هذا.
إذا هنا راه كاينة 1 sur 2 في هاد البلاصة، موان 1 sur 2 تتكون في هاد البلاصة. داكوغ مزيان. بالنسبة لغاسين 3 sur 2 كيف فين تتكون هنا اكزاكتومون غاسين 3 sur 2 إلا بغيت نعرفها كاين في شي بلاصة هنا بين 1 sur 2 و 1. دونك باش نعرفها اكزاكتومون فين غادي تكون كنمشي لهاد لو سيغمون كنرسم الميدياتريس ديالها. الميدياتريس ديالها هو الا استغلينا غير التربيعات غادي يكون هو هاد لا دغوات هذا ديز من منتصف وعمودي فين يتقاطع مع لو سيركل هنا. دونك الا درت الاسقاط البروجيكسيون ديال هاد البوان سور هاد لا دغوات يعني البروجيكسيون اورتوغونال بلاصه فين غادي يكون الاسقاط هاد البلاصه هادي اكزاكتومون راه هي غاسين 3 sur 2. دونك عقلتو دابا كيفاش رسمنا غاسين كيفاش عرفنا غاسين 3 sur 2 فين تكون. كنمشي لهنا كنرسم هاد الميدياتريس هادو كنشوف فين تيقطع ليا لو سيركل هنا. من بعد هاد البوان تندير لها بروجتي اورتوغونال سور هاد لاكس. الا درنا لها بروجتي اورتوغونال نطيحو في البوان في واحد النقطه هنا بالضبط في هاد البلاصه كاين عندنا غاسين 3 sur 2. دو ميم فاصون هنايا هاد البوان اللي درنا لها بروجتي اورتوغونال سور هاد لاكس غنطيح في واحد البوان هنا في هاد البلاصه راه كاين عندنا موان غاسين 3 sur 2. بقات ليا خصني نعرف غاسين 2 sur 2 فين كاينه وموان غاسين 2 فين كاين. بالنسبه لغاسين 2 sur 2 كنمشي لونغل هادي هنا عندنا 90 درجه ياك كنشوف بي سور 4 فين غادي تكون هنايا. ديما هاد غاسين 2 sur 2 عندها علاقه بي سور 4. بي سور 4 كيفاش ترسموها في الدايره؟ عندنا واحد الطريقه تري سامبل اللي بغينا نستغلو التربيع. شوف هاد المربع هذا هنا هاد المربع الصغير خد هاد البوان ورسم هاد المستقيم اللي غادي لا يدوز من هنا ويدوز من هنا. ديما هاد المربع الصغير خد هاد البوان مع هاد البوان ورسم هاد لادغوات. هاد لادغوات فين تلقاه تيتقاطع مع لو سيركل تلقاه هنا في هاد البلاصه في هاد البوان. دونك الا بغيت تعرف غاسين 2 فين كاينه دير غير البروجتي ديال هاد البوان سور هاد لاكس. الا درنا البروجتي اورتوغونال غتكون في هاد البلاصه. دونك هاد البلاصه بالضبط راه هي غاسين 2 sur 2. فهمتوا دابا كيفاش رسمنا غاسين 2 sur 2؟ دو ميم فاصون موا غاسين 2 sur 2 كنمشي نرسم كناخد هاد المربع هذا داكوغ هاد البوان اللي كاين هنا يعني بحال شنو تندير بحال كنرسم بيسيكتريس ديال هاد لونغل هادي واللي تيدوز من هاد البوان اكزاكتومون. حنا الا كان عندنا التربيعات الامور راه ساهله. نتوما اصلا كتجاوبوا ديما في اوراق مزدوجه في هاد التربيعات دونك الامور تري سامبل. في هاد البلاصه هنا تكون عندنا موان بي سور 4 هنا راه عندنا موان بي سور 4. دونك الا درت الاسقاط هنا في هاد البلاصه على لاكس يعني درت البروجيكسيون اورتوغونال سور هاد لاكس البلاصه فين غادي نطيح هنايا هاد البلاصه راه هي موان غاسين 2 sur 2. دونك الله يرضي عليكم هنا عندنا بي سور 3 باردون بي سور 4 وهنا موان بي سور 4. بي سور 4 تعطيني غاسين 2 sur 2 موان بي سور 4 تعطيني موان غاسين 2 sur 2 داكوغ. وهنا في هاد البلاصه شنو عندنا في الحقيقه عندنا بي سور 3. بي سور 3 هنا تعطيني غاسين 3 sur 2 وهنايا بحال عندنا موان بي سور 3 كتعطيني موان غاسين 3 sur 2. اذا هادي الامور خصني نعرف نعقل عليها مزيان. 1 sur 2 ما فيهاش مشكل هي موان 1 sur 2. 1 sur 2 راه هي 0.5 تتكون هي الميليو هنايا. هادشي اللي درنا هنا دو ميم فاصون نقدروا نديرو هنايا الا كنا تنهضروا على الكوسينوس. دونك السينوس خاص ضروري نعرف هاد لي فالور هنايا. بالنسبه الا كانت عندنا انيكواسيون فيها الكوسينوس خاصني هاد لي فالور نعرفهم فين تيكونوا هنايا راه بنفس الطريقه تقريبا داكوغ. في لا فيديو بروشان نوريكم فين تيكونوا هاد الاعداد فين تيكونوا هنا ديجا راهم كاينين في تخوم كوما يمكن لكم ترجعوا لي فيديو ديال تخوم كوما مزيان. دونك واحد ليكزومبل مثلا بغيت قلت لك حل بحال هنايا بغينا نحلوا هاد لينيكواسيون. دابا شنو درت هاد لينيكواسيون رجعتها ايكواسيون لقينا لي سوليسيون قلنا راه هما بي سور 3 7 بي سور 3 2 بي سور 3. دابا كنرجع كنحل لينيكواسيون هادي خصني ندير لها الريزوليسيون داكوغ. دونك هاد لينيكواسيون خصني دابا ندير لها الريزوليسيون فاش في لو سيركل لانه باش نخرج السوليسيون ديال هادي ضروري خصني نرسم لو سيركل. دونك قلنا تحت من هادشي يعني تحت من هاد لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون كنمشي ندير لو سيركل باش نستنتج الريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. اول حاجه كندير قبل ما نستنتج السوليسيون ديالي هو هاد لي سوليسيون اللي خرجوا لي هنايا هاد ثلاثه خصني نرسمهم.
بي سور 3 فين تتكون؟ بي سور 3 إلي تخي سامبل، يلاه هضرنا عليها قبيله فين تتكون. شوف بي سور 3 يعني كنمشي نرسم هاد الميدياتريس ديال هاد السيغمون هادي، و بي سور 3 تكون هنا. الميدياتريس هنايا غيكون هو هذا. إذا غتكون هاد البوان هذا، هاد البلاصة هنا راه كاين عندنا بي سور 3. داكوغ. بالنسبة ل 7 بي سور 3، هاد 7 بي سور 3 شنو تنديرو ليها 7 بي سور 3؟ باش نعرف فين غادي تكون نمشي نقلب على لابسيس كورفيلين برينسيبال ديالها، و بيان لا ميزور برينسيبال. لا ميزور برينسيبال تيكون محصور بين موان بي و بي. داكوغ. إلا رجعتو لي فيديو ديال ترونكومان بارتي 1 غادي تعرفو كيفاش تنحدو الميزور برينسيبال. 7 بي سور 3 نقدر نكتبها هي بي بلس 6 بي سور 3، و هادي نقدر نكتبها هي بي سور 3 نفرقو هاد الكسر تولي بي سور 3 بلس 6 بي سور 3، و 6 بي سور 3 راه هي 2 بي. دونك هاد بي سور 3 غادي يكون هو لابسيس كورفيلين برينسيبال ديال، بمعنى 7 بي سور 3 غادي تكون حدا بي سور 3، يعني في ميم بوان هنا هاد البلاصه كاينه بي سور 3 و كاين حتى 7 بي سور 3. داكوغ. مزيان. ثم غادي ندوزو للسوليسيون الاخرى اللي هي 2 بي سور 3. نعرفوها حتى هي فين كاينه 2 بي سور 3. هنا عندي بي سور 3 نقدر تاخذ غير البركان، خذ هنا وعاوتاني وضع البركان هنا وخذ نفس القياس، يعني عبر من هنا البوان لهادي، عبر هنا عاوتاني خذ ودير واحد القوس هنا غادي تلقاها اكزاكتومون في هاد البلاصه هنا. او بيان هاديك 2 بي سور 3 باش تعقل عليها ديما الله يرضي عليكم، 2 بي سور 3 في الحقيقه راه هي بي ناقص بي سور 3. ديما غادي تكون هي هذيك البوان اللي مقابله مع هادي بالنسبه لهاد لاكس، يعني هاد البوان راه هي السيميتريك في الحقيقه ديال هاد البوان بارابور هاد لاكس. يعني هنا هاد القطعه راه كاين تعامد هنايا. داكوغ. مزيان. فوالا دابا رسمت حطيت هادوك لي سوليسيون في لو سيركل. دابا خصني نجاوب هنايا على لينيكواسيون. سينوس غران اكس صغر من غاسين 3 سور 2. خصني نشوف لي زانترفال اللي يحققوا لي هاد لينيكواسيون. سينوس فوق السينوس غادي تكون صغر من غاسين 3، خص هاد غاسين 3 سور 2 نعرفها فين كاين هنايا، بيسكو عندنا سينوس. اذا هاد لينيكواسيون عندها علاقه غير بهاد لاكس هذا. نشوف هاد غاسين 3 سور 2 فين كاين هنايا. ديجا كنا هضرنا عليها هنايا قبيله، قلنا غاسين 3 سور 2 تكون اكزاكتومون هنا، يعني تكون في هاد البلاصه هنا راه كاينه غاسين 3 سور 2 في هاد البلاصه هادي. دونك انا ملي تنقول لك سينوس صغار من غاسين 3 سور 2 بمعنى تنهضر على هاد لي فالور اللي كاين هنايا، وهاد لي فالور هنايا راه تيتناسبوا مع هاد لاك اللي كاين هنايا. دونك باش تكون عندنا سينوس صغار من غاسين 3 سور 2 لي سوليسيون غادي يكونوا في هاد البلايص هادو، لانه اي بوان كاين هنايا الا درتي ليها البروجيكسيون سور هاد لاكس ديما طيح في هاد البارتي هادي من هنا حتى لهنا اللي غادي تكون صغر من غاسين 3 سور 2. كون بغينا سينوس اكس كبر من غاسين 3 سور 2 ناخدو هاد البارتي اللي كاينه الفوق، يعني لي سوليسيون في هاد الحاله يكونوا هنا. حنا سينوس وديما هادي قاعده، شتي الا خديتي السينوس صغار من شي عدد كتكون لي سوليسيون لتحت، خديتي السينوس كبر من شي عدد لي سوليسيون تيكونوا الفوق. داكوغ. تري بيان. دابا شنو غادي نمشي ندير باش نكمل السوليسيون ديالي؟ كنرجع تحت من هادي تنكتب اي d'après le cercle trigonométrique et d'après le cercle trigonométrique on a sinus ديال grand x صغر من غاسين 3 sur 2 c'est équivalent de dire quoi. دابا خصني نعطي لي سوليسيون. انا عاود نجي نكتب اس ما نقدرش نكتب انا لانه خصني نلقى غير لي سوليسيون اللي عندهم علاقه بكرون اكس. مي انا اون فيت ملي كنرجع لينيكواسيون اللي عاطي في السؤال خصني نلقى لي فالور ديال بتي اكس ماشي كرون اكس. هاد كرون اكس غير يساعدنا باش نلقاو لي سوليسيون ديال هادي. دونك شنو تندير؟ السينوس ديال كرون اكس صغر من غاسين 3 سور 2 فوقاش ملي تيكون عندنا لي فالور ديال كرون اكس كاين في هاد الانترفال في هاد البلايص هادو. اذا هنا كرون اكس هتكون في هاد الحاله ابارتيان. كنمشي نشوف الانترفال اللي حنا خدامين فيه هو هذاك بي سور 3، هي هادي. كنطالق من بي سور 3 وكنمشي في هاد لو سونس، ديما كنمشيو في هاد لو سونس هذا. داكوغ. كنطالق من بي سور 3 وانا غادي سور لو سيركل، كنمشي فوق لو سيركل. ملي نطالق من بي سور 3
في هاد لو سونس. هنا واش كاينين لي سوليسيون؟ ما كاينينش، دونك ما ناخد والو حتى كنوصل هنايا. اون فوا نوصل هنا كنكمل، هنا كاين عندي لي سوليسيون، دونك كيكون عندي لانترفال 2 بي سور 3 حتى لين هنا كاين لي سوليسيون، كاين لي سوليسيون، كاين لي سوليسيون، هنا تولي 2 بي. الا كملت هنا تولي اكزاكتومون 7 بي سور 3. داكوغ. اذا هنا في هاد البلاصه علاش هنا 7 بي سور، لانه لما تكون 2 بي 2 بي الا زدتيها بي سور 3 راه هي 7 بي سور 3. دونك لي غران اكس فين تكون تنتمي في هاد الحاله؟ باش سينوس غران اكس تكون صغار من غاسين 3 سور 2، هاد غران اكس خاصها تكون ابارتيان لانترفال 2 بي سور 3 حتى لين حتى 7 بي سور 3. ابارتيان 2 بي سور 3 حتى 7 بي سور 3. علاش درنا هنا اوفير؟ لانه انا عندي في ليكواسيون عندي انفيرو ستريكت، كون كانت عندي انفيرو ايكال غادي ندير فيرمي، عندي ستريكت ندير اوفير. تري بيان. كون كان عندي ديما في انفيرو ستريكت ولا سوبيريور ستريكت ديما تنديرو دي زانترفال اوفير، غادي نعقل عليها. ولكن كون كان عندنا فيرمي راه يقدر يكون عندنا دي زانترفال اوفير ولا فيرمي، ولا يقدر يكون واحد اوفير واحد مثلا فيرمي، على حسب الدومين اللي حنا خدامين فيه، بان هذاك الانترفال اللي حنا خدامين فيه. دونك ديما يفو فيه اتونسيون. هنا عندي غران اكس ابارتيان هذا الانترفال، سافي دير شنو تتعني هادي؟ ان غران اكس تكون محصوره بين 2 بي سور 3 و 7 بي سور 3. اذا انا باش نستنتج دابا لي انا لقيت لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون راه هي هاد الانترفال. داكوغ. مي انا ما باغيش لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون ساشون كو، لانه شنو تنقلب على لي فالور ديال اكس. دونك شنو تندير؟ بويسكو عرفت غران اكس فين بلاصه كاين، يمكن ليا من غران اكس نعرف بتي اكس فين كاين. كنمشي نرجع لهاد الشونجمون دو فاريابل اللي درت المره الاولى، هادي اللي تري امبورطون. كنمشي هاد غران اكس نعوضها ب اكس بلس بي سور 3، بمعنى هنا شنو غادي ندير؟ هاد غران اكس نعوضها ب اكس بلس بي سور 3، لانه انا في البدايه وضعت هادي راه كتساوي هادي، ونمشي اونكادري تولي 2 بي سور 3، هنا 7 بي سور 3. فينالمون هنا نتخلص من هاد بي سور 3 لانه خصني نحاول اونكادري بتي اكس. ملي اونكادري اكس هذيك الساعه اكس هذاك الانترفال اللي كينتمي ليه راه هو السوليسيون ديال لينيكواسيون اللي عطيت او ديبار. غنقص هنا بي على 3 تولي 2 بي سور 3 موان بي سور 3. هنا تبقى غير اكس، وهنا 7 بي سور 3 بي سور 3. هنا شتولي هادي الى سامبليفينا تولي بي سور 3، هنا اكس، وهنا تولي 6 بي سور 3 هي 2 بي. وبالتالي السوليسيون هنا في هاد الحاله شنو هي؟ سامبلي كو اس شنو تتساوي في هاد الحاله؟ يعني السوليسيون دابا ديال هاد، لانه لقيت بتي اكس فين كاين اكس il appartient à l'intervalle بي سور 3 2 بي. دونك سي تيرميني هنا، غادي ندير لي سوليسيون راهما بي سور 3 2 بي. الله يرضي عليكم، انا نتمنى هاد الطريقه تعقلوا عليها، اللي بلو كلير وتتخليك ضابط شغلك. ما تتبقاش انه في شاك اكزرسيس تبقى تغير في لي ميثود. الا شفتوا لي زيكزرسيس اللي تيكونوا في بعض الكتب اللي فيهم تمن حلول، ما تيديروش هذاك الشيء اون ديتاي، وتتلقاو بعض المرات شي طرق اللي كتلقى تتناقض. تلقاو في واحد ليكزرسيس مجاوبين بطريقه، في اكزرسيس واحد مجاوبين بطريقه. نتوما طريقه وحده عقلوا عليها. ملي تضبط واحد الطريقه مزيان بخي الا بغيت تشوف دوطخ تكنيك ماشي مشكل. Chers élèves, merci infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine Inch'Allah. وبالنسبه الله يرضي عليكم هاد لي دو زينيكواسيون حاولوا تخرجوا نتوما. اللي يلقى فيه مشكل راه يمكن ليه يتواصل معايا باغ واتساب، راه كاين لو نيميرو ديالي في لي كومونتير. اي فوالا دونك ان شاء الله هاد لي دو زينيكواسيون في البروشان فيديو نقدر ندير لهم ريزوليسيون. سورتو هاد الاخرى ضروري نشوفوا شي وحده بحالها في لي بروشان فيديو ان شاء الله، وديجا راه كاين بحالها في لي فيديو ديال 3 كومان. داكوغ. يلا ميرسي انفينيمون اي اوفر.